الفروجة. ابدأ. واحدة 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 واحدة. يلا يا عم بدر. اللهم صل على النبي. يلا يا عم بدر. واحدة واحدة. مين هيكسب الفروجة؟ واحدة واحدة. مين هيكسب الفروجة؟ يلا يا عم علي. يلا يا عم بدر. اللهم صل على النبي. مين هيكسب الفروجة؟ واحدة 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 واحدة. يلا يا عم بدر. يلا يا عم علي. واحدة واحدة. يلا واحدة واحدة. اللهم صل على النبي. يلا يا عم بدر. واحدة واحدة. مين هيكسب الفروجة؟ وصل على النبي يكسب. واحدة واحدة. مرفوضة. واحدة واحدة. اللهم صل على النبي. حط في الكرتونة. واحدة واحدة. مين هيكسب الفروجة؟ واحدة واحدة. اللهم صل على النبي. صل على النبي. واحدة واحدة. مين هيكسب الفروجة؟ واحدة واحدة. واحدة واحدة. مين هيكسب الفروجة؟ مباراة قوية. اللهم صل على النبي. واحدة واحدة. يلا يا عم بدر. يلا يا علي. يلا يا علي. يلا يا عم بدر. مين هيكسب الفروجة؟ يلا يا عم بدر. واحدة واحدة. اللهم صل على النبي. لا واحدة بس. واحدة واحدة. واحدة بس. واحدة بس. واحدة بس. واحدة بس. مين هيكسب الفروجة؟ يلا يا علي. يلا يا علي.